والرجاء البيضاوي عاد يحتاج للتنويه ديالي، راه نوهت به وراه المغاربة كلهم نوهوا به، وجلالة الملك نوه به. انتهى الكلام. الرجاء البيضاوي نجح لان المشوشين كانوا مشغولين عليه. انتهى الكلام. والله العظيم الا سولت واحد فيهم قال لي داكشي اللي قلت السي لا هو اللي كي. انا جلالة الملك جزاه الله خيرا اللي بغى يكرمهم استدعاني باش نكون معاه، وجات فرصة سولته قال لي داكشي اللي قلتي هو اللي كاين. الرياضة المغربية اللي غيكفوا المشوشين، واظن ان الذين يشوشون في الرياضة هم الذين يشوشون في المجالات الاخرى. هادوك الا تفرقوا مع الرجاء ومع الرياضة ومع الكره غنديروا الامور ممتازة الا ما كانتش المعجزات ان شاء الله.